بناموا على الأرض. الوضع جوا السجون كثير كثير صعب. وأنا طالعة هددوني بأبوي، حكوا لي إنه أبوك عنا بالسجن وأي كلمة بتحكيها إحنا بنقتله وهو بالسجن.